محاضرتنا لهذا اليوم تتضمن عدة مواضيع منها occlusal correction of the complete denture والfinishing and polishing of the complete denture والrepair of complete dentures والrelining and the rebasing of the complete denture. حقيقة هي عدة مواضيع أنا راح أسوي لكم إياها بمحاضرة واحدة وأحاول أختصر من المواضيع مجرد أنه أعطيكم فد نبذة مختصرة عن كل موضوع وحتى تفتهموه، وهذا أيضا يحتاج إلى مادة عملية، وإن شاء الله إذا الأمور تحسنت فإحنا راح نسوي لكم إياها عملي بالإضافة إلى الفيديوهات اللي راح أنزل لكم إياها، فراح تستفادون منها وإن شاء الله تكون المعدات تقدر تستوعبوها بشكل صحيح. Occlusal correction. Artificial teeth move about to a minor degree during waxing and processing of the trial denture to a resin one. This tooth movement is primarily due to dimensional changes in the wax denture base and the investing materials and in the resin during denture base during curing. Occlusal discrepancies caused by these dimensional changes ordinarily are removed before the denture are polished. يعني هناك تغيرات تحدث في الأسنان، وهذه الارتفيشال تيث أو الأسنان الاصطناعية تكون أما في التغيرات في بالواكس، يعني من بتريال دينشر قبل أن نحوله إلى الأكريليك، أو نفس الدينشر بيز يعني الأكريليك المستخدم لعمل الطخم، أو نفس المواد اللي احنا سوينا بها باورينج للكاست بالفلاسك. هذه التغيرات اللي راح تحدث بهذه المؤثرات تؤدينا إلى تغيرات بالطخم أو حتى بالأسنان، أو أحيانا بعد أن اكتمال الطخم وإحنا نسوي عملية البوليشنج، فاحتمال إحنا يعني يصير تتولد حرارة عالية نتيجة الكاتينج والبوليشنج، وهذه أيضا راح تأثر لي على الدنشر. causes of error in occlusions، يعني شنو الأسباب التي تؤدي إلى الغلط الأوكلوجين. 1. inaccurate maxillomandibular relation recorded by the dentist، يعني الطبيب أو طبيب الأسنان ما يقدر يحصل على العلاقة الصحيحة بين الماكسيلا والمانديبل. 2. errors made in the transfers of maxillomandibular relations to the articulators، يعني هو سوى العلاقة ما بين الأبر واللور جو يعني maxilla والمانديبل، لكن احنا نعرف انه ورا راح نسوي له ماونتنج على الارتيكوليتر. هذه ما قدر يعني ينقلها الطبيب الأسنان أو التكنيشن بشكل صحيح، يعني الايرور راح تصير عندي during mounting of the articulator. 3. failure to use the face bow and subsequently changing in the vertical relation on the articulator، يعني هنا فشل في استخدام الفيسبو وبنفس الوقت فشل في نقل العلاقة من البيشنت إلى الارتيكوليتر بواسطة الفيسبو. 4. failure to set the occlusion rim correctly on the cast، يعني بمعنى الفيتنج ريكورد بيز، يعني احيانا يكون عندي دينشر بيز تكون ما بها ثباتيه او ريتنشن، ولذلك طبعا عندما ناخذ السنتريك ريليشن راح تبدي الدينشر بيز بالتحرك، يعني ما بها ثباتيه ويؤدي الى فشل في نقل العلاقه ما بين الماكسيلا والمانديبل. 5. incorrect arrangement of the posterior teeth، هنا فشل في تجليس الأسنان الخلفية. 6. failure to close the flask completely during processing، يعني احنا الفلاسك لازم نسوي closing بعد أن يعني حتى يعني نحصل على الدنشر بشكل صحيح، والقاعدة الدنشر نقدر نحصل على thickness مالها معين، فأحيانا يكون فشل، يعني أما زيادة بالضغط أو نقصان بالضغط، حتى الفلاسك ما راح يقعد الأبر واللور هاف اوف ذا فلاسك ما راح يصير بي كومبليتلي كونتاكت، حتى يعني قلنا يكون عندي الديفينيت thickness of the record base. 7.
use of too much pressure in closing the flask. يعني هنا في الحالة راح استخدمنا ضغط عالي جدا في عند غلق الفلاسك. هنا بالنقطة الأولى ضغط قليل، يعني ما راح يصير عندي كونتاكت، بينما هنا راح نسوي المور بريشر على الفلاسك، لأن احنا نعرف راح نستخدم الهيدروليك بريشر. هذا الهيدروليك بريشر يكون إلى يعني فد كمية محددة من الضغط، ما نتجاوزها أكثر ولا تكون أقل. 8. Warpage of the denture by overheating them in polishing stage. يعني من نسوي polishing أحيانا تتولد حرارة، هاي الحرارة تؤدي إلى تكوينات يعني تشوهات في قاعدة التخم. 9. Dimensional changes of the acrylic resin denture base material. يعني نفس الدينشر او الاكريليك اللي استخدمنا في صناعه الدينشر راح يصير ب changes، يعني dimensional changes، اما يعني نقص بالمونومر او زياده بالمونومر او نتيجه الاوفر هيت درجه الحراره العاليه during the curing، او بالعكس احنا ما سوينا له curing بشكل صحيح، يعني ما صار عندي complete polymerization of the acrylic. Correcting occlusal surface of the teeth by selective grinding, which defined as modification of the occlusal forms of the teeth by grinding according to a plane. يعني هي عملية تحوير السطح القاطع للأسنان الاصطناعية بواسطة الجرايندينج، يعني اللي هو عبارة عن initial cutting of the occlusal plane. Correction of occlusal errors. Generally, two methods are used in correction errors due to processing changes. In both methods, the occlusal surfaces of teeth are altered by selective grinding. يعني لدينا طريقتين لتصليح الأخطاء في الأوكلوجن، اللي هي أولا intraoral inside the patient mouth، و2 extraoral in the laboratory by using the articulator. يعني الطريقة الأولى نخلي التخم inside the mouth of the patient، وبعدين نقول للبيشنت اطبق أسنانك، نخلي الارتكوليتنج بيبر مثل ما تشوفوا بالصورة، اللي هو نتيجة الإطباق بين المجزلة والمانديبل راح يصير عندي هناك بينتد أو طبعات بالمناطق اللي يصير بها severe contact between the upper and lower teeth. هذه الطبعات اللي موجودة سموها هاي بريشر، هذه نحاول نسوي لها جرايندينج، يعني نزيل هذه المناطق اللي صار بها اطباق عالي. بعدين يعني احنا بعد ما نكمل كل الاسنان الخلفيه والاماميه بالسلكتيف جرايندينج راح نحصل على الجود occlusal surface و complete contacting of the upper and lower teeth. اما بالنقطه الثانيه لا، هنا راح مو البيشنت، هنا راح نقعد التخم العلوي والسفلي على الارتكوليتر، لان احنا المفروض عندنا محتفظين بالكاستات، وراح نسوي له ماونتينج على الارتكوليتر، وبهيك حاله نفس الخطوه اللي نسوي مات ايضا نسوي اطباق للابر واللور دينشرز، ونخلي ايضا الارتكوليتر بيبر بين الأسنان مثل ما تشوفون بالصورة السفلية أسفل الصورة بالأسفل. هذه راح تصير عندي شنو طبعات على الأسنان، هذه بالإكلوزال سيرفيس يعني. فهذه المناطق اللي صار بها طبعات بالارتكل بيبر، هذه نسوي لها سيلكتيف جرايندينج على الارتكوليتر، بعدين وين راح ننقل الدينشر انسايد ذا ماوث، وايضا راح نسوي له نشيك الاطباق مالته مرت اللغ بداخل الفم. Finishing and polishing of the complete denture. Finishing. The complete denture consists of perfecting the final form of the denture by removing and flash
بين قوسين excess of acrylic resin at the denture border, any flash and stone remaining around the tooth or teeth, and any nodules of acrylic resin on the surfaces of the denture base resulting from processing. يعني هنا بالفينشنج إزالة كل الأجزاء الزائدة من الأكريليك الموجودة على تخم الأسنان، مثل ما تشوفون بالصورة. هنا عندنا around the peripheral of the denture أكو أكريليك اللي هو تقريبا مناطق شفافة، هذا نسميها الفلاش. أيضا إزالة أني يعني نوديولز أو elevation أو يعني نسميها زيادة بالأكريليك أحيانا تكون عندي على سطح التخم، هذه أيضا نحاول نشيلها. أحيانا يكون عندي ستون، يعني تبقى من الستون يعني نتيجة من الفلاسك أو من الستون مال الكاس موجود بالتيشو سيرفس، التيشو يعني السطح الملاصق للأنسجة بالتخم، أو أحيانا يكون عندي بين الأسنان الاصطناعية. هذه كلها لازم احنا نشيلها بحيث يكون عندي التخم مالتي يكون نظيف من كل الشوائب اللي موجودة. The flash is the acrylic resin that was forced out between the two halves of the flask by the pressure applied during the processing procedure. مثل ما حكينا قبل شوي قلنا الفلاش هذه إذا تلاحظون بالصورة أكو على البريفرال of the denture أكو أجزاء يعني حول البريفرال أكو أجزاء من الأكريليك أو زيادة من الأكريليك اللي تكون شفافة. هذه شو وقت راح يكون من نسوي الإطباق للأبر and lower half of the flask، هذه الزيادة من الأكريليك تطلع بالخارج بين الأبر واللور هاف of the flask، هذه نسميها فلاش. Principles of polishing. 1. The tissue surface of the denture is never polished, as the polishing destroys the details necessary for good fit and retention. يعني السطح المناسق للأنسجة من التخم طبعا ما نحاول هذا طبعا ما نسوي له بولشنج. ليش؟ لأن بهيج حالة احنا راح نؤدي إلى تحطيم الاناتوميكال لاند ماركس أو التفاصيل التشريحية أو العلامات التشريحية في السطح القاطع عفوا في السطح النسيجي للتخم، وهذا طبعا راح يؤدي إلى قلة الريتنشن والسبورت والستابيليتي، يعني يقلل ثباتية التخم. 2. The polishing surface extends just over the border, but the borders are not reduced in height or width during polishing. يعني احنا عندنا البوردر اوف ذا أو حواف التخم طبعا ما نحاول ناخذ من عندها، لا نقلل من عندها ولا ناخذ من الثكنس مالتها، يعني لا تكون عندي كلش نيرو ولا تكون اقل من يعني جوا السلكس، لان احنا نحتاج الى ان تكون عندي الامتداد الحواف الاسنان بشكل صحيح حتى نحصل على retention والسبورت والستابيليتي، اي ثباتية التخم بشكل صحيح. Care must be taken when using pomace. Use as wet slurry, as this material is very abrasive and may obliterate the details placed on denture when they were waxed. يعني دائما احنا نستخدم البوماس اللي هو مادة رملية حتى نسوي بولشنج للدنشر. هذه طبعا نستخدمها دائما يكون مع الماء، ما تكون عندي شنها جافة، لأن هذه المادة هي تكون مادة يعني تؤدي إلى الابريجن أو تأخذ يعني أكثر من سطح، يعني طبقة من سطح التخم، ولذلك نستخدمها مع الووتر أو مع أي مادة أخرى مرطبة حتى نحافظ على شكل التخم، شكل خارجي للتخم. 4. Resin teeth require some precautions not necessary with porcelain teeth. يعني هنا
السطح الأسنان الأكريليك. إذا احنا عندنا نوع من الأسنان ما قلنا اللي هو أما أكريليك أو بورسلين. البورسلين يكون عندي الهاردنس مالته أو السطح مالته تكون صلب جدا، بينما الأكريليك يكون السطح مالته هش أو أقل صلادة من البورسلين. ولذلك طبعا ما نحاول يعني اللح عليه زايد during البولشينج. 5. During the finishing and polishing we should minimize the reduction of bulk because this is cause warpage. قلنا احنا بالبولشينج احنا يعني الفينيشينج اوف ذا دينتشر احيانا يكون عندي الدينتشر يكون عندي ثيك، فنحاول ناخذ طبقه من عندي. فهذه الطبقة اللي ناخذها نحاول دائما ما نقللها زيادة أو ما نلح بها زيادة، يعني ناخذ منطقة، لأن إذا لحينا زيادة راح تتولد حرارة. هذه الحرارة إذا تولدت تؤدي إلى تشوهات في التخم الأسنان. Repair of complete dentures. Clinical and laboratory procedures. 1. Repairing of fractured dentures base. أول fracture اللي هو يكون انكسار أو كسر قاعدة التخم، مثل ما تشوفون بالصورة اللي هو على اليسار. شوف تخم مكسور إلى نصفين. نحاول نثبت يعني جزئين المكسورة أو النصفين أو الدينشر مثل ما تشوفون بالصورة الوسط، بعد أن نثبته بواسطة الستيكي كومباوند، يعني مادة خاصة اللي بنشوفون لونها أصفر مثل ما تشوفون بالصورة الوسط. وبعدين حتى نحافظ على أنه هذا التخم ما ينفتح هذا الكسر، نحاول نخلي يعني عبارة عن أما سلكين يمتد من الجزء القاطع اليسار إلى جزء القاطع باليمين، أو عبارة عن قطعة خشبية ونثبتها على الكلوزر سيرفيس أوف ذا دينتشر. بعد أن نثبت نصفين التخم المكسور نحاول نصبه أو باورينج باي ذا بلاستر أو باي ذا ستون أو بالستون مثل ما تشوفون بالصورة الثالثة. بعد أن نصبه نفتح النصفين المكسورة ونحاول دائما نسوي سكراشنج أو نسوي اوبننج مثل ما تشوفون بالصورة العلوية على اليمين. هذه ليش؟ حتى تدخل الأكريليك بين هذه الشقوق اللي احنا سويناها، ويؤدي إلى يعني ثباتية النصفين، وحتى تلتصق بشكل صحيح ما يصير بها فراكشر مرة أخرى. 2. Replacement of broken teeth or missing tooth. يعني إذا عندي أسنان مفقودة أو أسنان مكسورة نحاول نعوضها. الأسنان المفقودة ناخذ أسنان مشابهة لها ونقعدها على التخم. أما إذا عندي أسنان مكسورة نشيل الجزء الباقي من السن اللي موجود على التخم وننظف السوكت مالته أو مكان السن ونثبت السن جديد بواسطة الأكريليك يسمى كولد كيور أكريليك. 3. missing labial or lingual borders. أحيانا يصير عندي كسر بحافة التخم، أما lingually or buccally هذه أو labially يعني حسب المنطقة المكسورة. بهيك حالة إذا كانت عندي يعني القطعة لا زالت موجودة نسويها مثل ما سوينا بالطريقة الأولى repair of the fracture of the dentures base. إذا كانت غير موجودة لا نحاول نعوض هذه المنطقة بالواكس وناخذ طبعة للمريض، وإذا نصبها بالستون ونضيف هذه المنطقة المكسورة. A small piece broken of the border can be fashioned by the placing warmed modeling plastic on the remaining border and then recontouring the missing area by placing in the patient's mouth. مثل ما حكينا قبل شوية، يعني نحاول نعوض هذه، أما يكون من الواكس ونخليها إذا ما ناخذ طبعة
أبيها حتى يعطيني شكل التخم النهائي. وإذا كانت هذه الأسنان يعني غير موجودة، إذا كانت يعني موجودة نلزق يعني القطعتين، ومثل ما سوينا بالطريقة الأولى. Relining and rebasing of the complete denture. Relining, the procedures used to resurface the tissue side of the denture with a new materials layer, thus producing an accurate adaptation of the denture foundation area, minimal to moderate changes. يعني عملية تبطين السطح النسيجي للتخم، مثل ما تشوفون بالصورة. مستخدمين مادة مبطنة اللي هي ما تكون عندي كولد كيور، أو تكون عندي تيشيو كونديشنر، مادة خاصة نبطن بها التخم، يعني نخلي طبقة ثانية بالسطح النسيجي للتخم. وبهيج حالة طبعا نخلي هذه المادة وناخذ طبعة للمريض بها إلى أن يصير بكومبليت سيتنج. بعدين نطلع التخم ونشيل الأكسس، تبقى هذه المنطقة. بهيج حالة راح نحصل على ثباتية كاملة لتخم الأسنان. تستخدم هذه المادة أما يكون عندي التخم يعني ما بيه ثباتية، أو أحيانا بعض الأشخاص تكون عندهم حساسية من الأكريليك، فنستخدم مادة نسميها تيشيو كونديشنر. هذه المادة تكون تعزل الأكريليك عن أنسجة الفم حتى ما يصير عنده حساسية للبيشنت. Rebasing, the laboratory procedure of the replacement the entire denture base material on an exciting prosthesis moderate to maximal changes. يعني فيش حالة إذا كان عندي يعني تغير كبير كلش بالتخم، يعني التخم ما يقعد بحد المريض، صار عندي اما يكون عندي يعني بون ابزوربشن للمريض، او كان عندي تشينجز صار عندي بالتخم. هنا طبعا ريلانينج ما راح اقدر احصل على النتيجه اللي انا اريدها، ففيش حال راح نسوي له ريبيزنج. الريبيزنج هي عمليه اعاده قاعده التخم بشكل كامل. احنا بالمنطقة الأولى خلينا طبقة، يعني بطلنا الوجه النسيجي أو السطح النسيجي للتخم، بينما هنا مثل ما تشوفون بالصورة السفلية راح نشيل الأكريليك كله الحواف التخم، ونحاول في حالة ناخذ طبعة للمريض أو نبني هذه الحواف من مادة الطبعة اللي هو السيليكون، أو أحيانا من الواكس، وناخذ طبعة ونحصل على الشكل الخارجي للتخم. بعد أن نحصل نحاول نعوض هذه الطبقة كأنما احنا نسوي تخم، يعني بس فيش حالة الأسنان تكون عندي موجودة، بس مجرد نعيد denture base of the denture base. The indication of relining or rebasing. Observed clinical changes include 1. Less of retention and stability، يعني قلة الثباتية التخم. Loss of vertical dimension of occlusion، هنا راح يتغير عندي ال vertical dimension للسطح القاطع. Loss of support for facial tissue، بهيش حالة يعني راح يغير لي يعني نحصل على الهرموني of the face. من البيشنت يلبس التخم راح نشوف عندي تغيرات بالفيس. horizontal shifting of denture in correct occlusal relationship، يعني الأسنان التخم ما راح يكون قاعد بشكل صحيح، راح يصير بشفتن يعني انحراف إلى إحدى الجهات، وهذا يؤدي إلى معناتها يعني الاوكلوزال ريليشنشيب راح تكون عندي غير صحيحة. reorientation of occlusal plane، يعني الاوكلوزال بلين مالتي تكون عندي غير صحيحة، لذلك نحاول نسوي له اما ريلايننج او ريبيزنج.
أو أحيانا يكون عندي أيضا loss of the bone، يعني المريض يصير عنده bone absorption، وبهيج حالة يقلل لي الفتنس أو يسوي الفتنس of the denture. الكونترا indication of relining and rebasing: 1. When there is increased vertical dimension, insufficient interarch space، يعني إذا كان عندي more changes بالvertical dimension، يعني احنا إذا كان عندي simple or moderate changes نستخدمه. إذا كان عندي more changes بالvertical dimension طبعا فيش حالة إنه relining rebasing ما راح أقدر أحصل على vertical dimension صحيح. فيش حالة نسوي شنو هو طبعا changes للcomplete denture. 2. Poor aesthetic and incorrect position of the teeth، إذا كان عندي الاستاتيك مالته غير صحيح أو غير ملائم أو غير مناسب، بالإضافة إلى أن الأسنان موضعها يكون غير صحيح، أما تكون عندي كلينيشن ليبيالي أو انكلينيشن لينجوالي، بهيك حالة حتى إذا سوي ريلاين وريبيزنج ما راح أحصل على الجمالية اللي أنا أريدها من الطحم، لذلك أنا طبعا أسوي طحم جديد. unsatisfactory jaw relation in the denture، هنا العلاقة ما بين الأسنان يعني centric relation احنا تكون عندي غير صحيحة، وهنا يكون تغير كبير بال الريليشن بين الأبر واللور جو، فبيش حالة ما استخدم الريلاينج ولا ريبيزنج. excessive resorption of the residual ridge، يعني احنا قلنا اذا كان عندي بون ريزوربشن، لكن هذا البون ريزوربشن اذا كان مون بون ريزوربشن طبعا ما راح الريلايننج والريبيزنج ما راح ينطيني النتيجه المطلوبه. 5. severe osseous undercut، اذا كان عندي مور undercut، الاندركات هذه قلنا اللي راح يصير interference with the insertion and removal of the denture، بهيك حاله اسوي طحم جديد لأن الريلايننج والريبيزنج ما ينطيني النتيجة المرجوة. 6. dentures causing major speech problems، إذا كان عندي هنا أنا البروبلم بالسبيتش، يعني الأسنان مالتي ما قاعدة بشكل صحيح، incorrect of position of the teeth، فبهيك حالة أنا إذا سويت ريلايننج أو ريبيزنج أيضا ما راح ينطيني النتيجة المطلوبة بالcorrection of the speech، هنا راح أسوي له طحم جديد. 7. temporal mandibular joint problems، إذا كان عندي هنا البروبلم بالتي ام جوينت، يعني صار أما عندي فايبروسيس أو صار عندي فراكتشر أو صار عندي any changes بالtemporal mandibular joint، ذلك هذه الطريقة الريلايننج والبيزنج ما راح تنطيني النتيجة المرجوة. The chair side relines technique. Several attempts have been made to produce any acrylic or other plastic material that can be added to the denture and allowed to set in the patient mouth. طبعا الريلايننج عندنا طريقتين، طريقة تكون outside of the mouth، والطريقة الثانية inside the mouth. الطريقة الانسايد اوف ذا مثل ما حكينا بها قبل شوية، قلنا نخلي الماتيريال اللي احنا راح نسوي بها ريلايننج وين السطح النسيجي اللي الطخم، وناخذ به طبعة. هذه مثل ما تشوفون بالصورة هنا، من ناخذ طبعة راح يكون عندي اكسس او زيادة بالماتيريال، نحاول نشيل هذه الزيادة بالماتيريال انسايد ذا ماوث، هو بداخل يعني فم المريض، وبعد ان يصير بها ست الماتيريال نطلع الطخم، واذا اكو اكسس اخرى نحاول نشيلها outside of the mouth. اما الريلايننج كنا قلنا outside of the mouth، هنا تختلف. هنا اولا راح ناخذ طبعه للمريض بالطخم، بعد ان ناخذ له طبعه راح نطلع الطخم من حلق المريض pouring by the stone، وبعدين نسوي له ريلايننج نفس الطريقة اللي نسوي بها كومبليت دينتشر. طبعا اما يكون عندي بالهوتكيور او يكون عندي بال اي مادة اخرى اللي انا اريد ابطن بها الطخم. Thank you for attention.